الفعالية. المستوى الأخير هو الإعلام، ستجدون بأن في المرحلة تحرك الإعلام هي مرحلة طويلة لإفسادها من نظر البيانات، من بيان حول وضعية المدينة بشكل عام وتجديد الموقع الإلكتروني. ولا قلنا الدور السي عبد اللطيف الحقيقة غيرناه وأصبح كأنه موقع إخباري تما كنعملوا أنشطة وكذا ما كانش حركية في المجتمع في الحقيقة كان، ولكننا بعزنا لم نستطع نشوفوا شيء. من موقع الكتروني هذا وفاة حسن الدردالي يعني هذا للتذكير بانه بدينا مع تقريبا قبيل وفاه السي حسن بوطلاق التعزيه ديال المكتب والخطه اللي دارت عليه كنا عملنا في هذا الموقع تعزيات بيانات مقاطعه محليا اليوم لافتات بيانات المراسلات المنظمه الحقوقيه عندنا المشاريع تمديد باستدعاء السلطه القضائيه الى غير ذلك. قافله انتم كتشوفوها هي قافله نأتي إلى المرحلة الأخيرة ما بعد المؤتمر الوطني دجنبر 2011 15 16 17 دجنبر 2011 يعني نهاية السنة. المرحلة التي سنتحدث عنها هي نهاية المؤتمر الوطني إلى يومنا هذا، إلى جمع عام دجنبر 2012 إلى هذا اليوم. المرحلة 9 اجتماعات، يعني هذه السنة كلها 9 اجتماعات عند المكتب، ستلاحظون بأنه وقع واحد شوية الفتور. فالمرحلة على المستوى التنظيمي شهد الحزب الخيارات الجديدة شيء إعادة. أنا تأسيس سمحوا لي على ذلك تأسيس لأن كان فرحا حسن جديد فرح حركة الشبيبة الديمقراطية. إعدادات اللي كان لأن فتحنا المحاضر سنجد الجمع نعملوا التاريخ الاول التاريخ الثاني نعملوا استدعاء الخيارات الى غير التسويات. يعني هذا الاعداد الجمع العام كانت تتكرر يعني باستمرار. لقاءات هناك تعقدت لقاءات جهويه، حضرنا في واحد في اللقاء الجهوي بطنجه وفي الحقيقه هذا واحد التطور وقع على المستوى التنظيمي في الحزب. هذه اللقاءات الجهويه الان الاخيره عندنا واحد التصور من اجل ان الحزب دخل في واحد الخريطه التنظيميه اخرى في 2012 على انه الفروع وهيكله ستيكل والجهات تسمى المؤتمرات الجهويه. هذا الافق يجي تجديد مجموعه من الفروع. دابا داخل اللقاء الجهوي طنجه الاول تطوان فيها 3 اعضاء في اللجنه التحضيريه للمؤتمر الجهوي، احمد فتيان، نور الدين زروال، محمد الباهي. من صلاح هذه اللجنه الان الجهويه اللجنه التحضيريه لها صلاحيات لعند اللجنه التنظيميه الوطنيه. يعني بدل ان نستدعي هنا واحد ممثل على المستوى الوطني التنظيمي باش يشرف على اجتماع الفرع او كذا او تاسيس، فهذه اللجنه هي المسؤوله على المستوى الجهوي. مفهوم؟ ومفروض عليها توجد دابا حنا داخلين في واحد البرنامج من اجل الاعداد للمؤتمر الجهوي وهذا من مهام الفرع المكتب الوطني. اللقاء اللي حضرناه كان في تنظيم 2012 هذاك ديال 2000 حنا يعني قلنا دابا انشطه حركات لقاءات جهويه طنجه اصيله المقر كان عندنا شغل شاغل دائما في الاجتماع ديالنا. المقر الوضع الإعلامي، هذا المقر كان فيه الكراء وكان فيه يعني إعادة وفيه تجهيز ديال المقر. بالمناسبة كان الداتا أو الاستعمال له هذا من المقتنيات الجديدة اللي شريناها الداتا شو، ولكن الرقعة ساعة ما زالت تتبع لنا الرقعة على أي. وهذا باقي في التقرير المالي غادي تشوفوه، ولكن تحية لصالح كثير من الرفاق والرافقات في لحظات يعني دائما كيكونوا موجودين من تسويه على المقر مقبل كذلك على تجهيزات اخرى لان خصنا نسبقوا تهيئه وتجهيز المقر. الجامعه اخر مشاركه كتحدث في الجامعه الديمقراطيه اللي ضمن الحزب مؤخرا مع المولى رشيد بالرباط حضر على كان ممثل عن كل فرع حضر كتفرش عليه هذا مشى منتدب عن الحزب اللي هو مروان بن فارس. أنا بغيت نعطيكم شي تقرير عليها جدا. التحالفات تلاحظوا بأننا لقاء واحد في المرحلة فقط بعد 20 فبراير قلنا واحد لقاء بعض مكونات لجنة فلسطين. كانت واحد اللجنة محلية مسمية الدعم الفلسطيني كان فيها احنا والعدل والإحسان وكذا، طلبوا منا السي العربي وعنده التفاصيل وكان معنا هنا حضرة العدل والإحسان والناس الديمقراطي. طبعا عندنا فتحنا المقر وجلسنا سعود فتيان هو اللي جلس، ولكن احنا لدينا ملاحظه واقتراحاتنا يعني حتى التحالفات الان مستقبلا راه عندنا خصنا نرجعوا هذا الشيء في كثير الامور ما منا حتى حاجه. ولعلكم تعرفون بان حتى المسيره ديال فلسطين كانت واحده في البركه كذا على هذا هو اللقاء.
على مستوى العمل الجماهيري في المرحله متابعه مشكل النظافه، لان هذه احنا مشاركه في اطراف اخرى كتوقف مثلا جمعيه حقوق الانسان فعاليات اخرى في المدينه، وقفه نظافه لقاء نقابي منا مع ممثل النقابي اللي هو او حضر معنا السي الغناي. المشاركه في قافله الشليحات عرفتوا المشكل الكبير ديال الشليحات ديال العرايش مشاوه من تطوان. المشاركه في تلك القافله التضامنيه، لقاء مع جمعيه كفايه في نوفمبر هذا الشهر اللي على المستوى الاعلامي كتشوفوا بان الموقع الالكتروني كان عندنا مبرمج ولكنه مكتوب بخط احمر يعني لا بنجيز. ناتي هنا الى ملاحظه تقييم بسيط، تقييم على عمل المكتب خلال هذه المراحل الاربعه. يمكن تسجيل الملاحظه التاليه: واحد، ان عمل المكتب يمكن ان نعتبره موسميا وعمل متقطع حسب المناخ السياسي. هذه الانتخابات الله شحال اجتماعات كانت حركه 20 فبراير او الحركه فهمتي نشيطه اللي كتكون امور يعني على حساب الجو السياسي. عقلنا البلاد الى حد ما فيها ركود، انتخابات حركيه 20 فبراير الى غيره، يعني عمل متقطع. احيانا كنقول اجتماعات اسبوعيه، في المرحله الاخيره اجتماع نصف اسبوعي، واحيانا اجتماع شهري على حسب ضعف التواصل مع المنخرطين وراء اله. انا فقط كنشكركم ذكرا عبر سميتو اللي كنحتاجوا الاخوه في القراءه كذا كتوقع ضعف التواصل واش عاد المكتب ولا من غيره على اي، وليس فقط مع المواطنين ومع ولكن مع الراي العام بالخصوص، لان كنلاحظوا كم من بيانات اصدرناها شي ضعيف. حتى الموقع الالكتروني يعني لم يعد يشتغل. قبل الموقع الالكتروني شحال كان من زائر سي عبد اللطيف، الموقع الالكتروني شحال كان كيزوروا واحد في النهار، كنا سجلنا كل عام ونشكروا فلوس مع جوجل، ولكن تراجعنا والتراجع يعني خطير وهذا خصك تفكر فيه. قله المبادرات الميدانيه يعني نشتغلوا يعني في المقر اجتماعات، ولكن على مستوى قضايا اخرى كيفاش اننا ننظموا مبادرات في الميدان هذا عندنا ضعف. قله التهاون في التنظيم. القطاعات اللي كانت عندنا منظمه في راس كبرها مشات، عندنا قطاع الشباب عمل حركه الشباب الديمقراطيه، النساء اللي اجتمعنا مع فهمتنا المسيري، كان عندنا العمل النقابي، كان عندنا الاحياء، يعني في المرحله الى حد ما تضرر التهاون في التنظيم على مستوى القطاعات عند النساء وكذا او اللجان اساس الحقوقيه في الاحياء الى غير ذلك. اللامبالاه في المؤسسات المنتخبه. هل تلاحظون ان يوم الاجتماع زعما هضرنا على شي بلديه ولا شي كذا؟ واحد الدوره عندنا هنا كاس الوقيله باش تشوفوا شي، حضرنا واحد الدوره ديال المجلس البلدي لمتابعه الميزانيه باش تشوفوها فين كتصل. يعني لا وهذه المبالاه في الحقيقه. في واحد المرحله مقصود بان 20 فبراير هي ان المؤسسات غير شرعيه وهكذا سقط الحكومه سقط البرلمان. الفوق المؤسسات مغشوشه، ولكن حنا الى حد ما عندنا ناس منتخبين وكذا من انتخابات 2009 يكون في تطوان شارك في الانتخابات فقط، ولكن في مواقع اخرى في المغرب عندنا مسؤولين جماعات وعندنا مكاتب نسيرها الى غيره. هذا الجانب لا نعيره اهتماما، وهذا واحد الضعف يعني غياب الانشطه الاشعاعيه مقارنه مع المرحله السابقه. في المرحله السابقه من عمر المكتب الاول نعرفوا بان في تطوان نظمنا ندوه دوليه حول الهجره، حضرنا برلمانيين الحزب واعضاء المكتب السياسي وخبراء دوليين وكذا، ندوه دوليه. اضافه الى ندوات اخرى على الاصلاح الدستوري في سميتو مع السي ابراهيم ياسين. منا كان عندنا واحد برنامج الانشطه الاشعاعيه. الان الحزب على المستوى المحلي الانشطه الاشعاعيه نقررها ونعجز على تنفيذها، يعني كاين واحد ضعف ماشي مهر. عملنا كذلك مشاركه الى غير ذلك. ضعف وتقطع التمثيليه في انشطه المجتمع المدني. اخوان كتلاحظوا بان المجتمع المدني اي جمعيات او غيرها من الانشطه وكتجي لها دعوات زعما الناس اللي ساعات يعذروا فيهم الله واحد، ولكن لا نحضر جميع اللقاءات مع الناس كتجينا دعوات. واليوم على سبيل المثال هي دعوه راه موجهه للناس، الامور يجب ان ننتبه اليها. عندنا دعوه من سميتو من شبكه الجمعيات العامله في مجال الاعاقه بشمال المغرب، عندهم يعني ندوه يوم السبت 8 شهر. هذو توصلوا بدعوات الى الحزب اشتراك الواحد، يعني اناس في العمل المدني كيعتبروا بان الحزب الى حد ما شريك لهم او يتقاسم معهم الامور، فاذا بنا اما كنغيبوا واما التمثيليه ضعيفه جدا، والتمثيليه كتكون عندنا حتى في اللجان الاخرى النضاليه. قلنا اذا اهتمام غير كافي بمنظمه الضعف وتقطع التمثيليه في انشطه المجتمع المدني، اعضاء الاشتراك المحققين اللي كيحضروا كافراد معروفين. اهتمام غير كافي بالمنظمات الجماهيريه،
بالنقابه او سميتو بالجمعيات اللي كاينه، ولعلكم تعرفون على تقريبا اغلبنا اعضاء في الجمعيه الوطنيه لحقوق الانسان. كنحضروا جمعه بعضهم خلال ديروا ديك البطاقه وساعه ساعه ما كاينش باس، نعتبروا بان هذيك واحد المنظمه اخرى. العمل النقابي كذلك، العمل النقابي راه الاخوان النقابي راه كيبداو الدستور نحضروا معهم غير جمعه. يعني هذه الامور بالانفس تاعي كنعتبروها واحد الواجب نضالي. يمكن إعاز ذلك إلى كثير من العوامل في الحقيقة. نحن عندنا بعض الأمثلة. العامل الأول، ولاحظ أنه ما كاينش التنوع داخل المكتب، هناك تطابق مهنة مع المهنة، بسمعنا أغلب المكتب هما رجال التعليم. يعني في الراس ديالهم صبور التفاصيل، حتى القضايا اللي عندهم هي قضايا رغم أنهم يفكروا في أمور أخرى، ولكن الجهد كيعطيهمش أنهم حتى فرصة يفكروا في أمور أخرى، لأنه وخاصة التزامات بها. قلنا تطابق مهني لأعضاء المكتب ولغالبية المنخرطين في البنية الحزبية أغلبية رجال التعليم. هذا كيخلي الحزب إلى حد ما فيه تنوع ولكن ضعيف بالمقارنة. كنعتبروا هذا عامل. قلنا تطابق مهني لأعضاء المنخرطين، غياب إدارة قارة، الباقي كيشتغل بلا إدارة. أنا عيطوا في التليفون باش حتى عندنا الباب وكذا، يعني حتى إذا جاو الناس كنعرفوا هذا واش قادين عليه ولا ما قادين. كنعتبروا هذا مشكل من المشاكل. الحزب ليست له إدارة، ماشي مكتب مسير، لا، الإدارة كتقبل الدعوات وكيعملوا كرسول كيعمل إعلانات إلى غير ذلك. ثلاثة، الاتكالية، هذه الحقيقة لا نجدها عندنا فقط ولكن في العمل التطوعي كله، والحزب عمل تطوعي مش واحد كيتخلص في النقابة. نعتبروا هناك اتكالية. سيدي نعمل وصلنا عليكم السلام. ورحب بالسيد القاضي كان ماجي مازال في الطريق، عضو المجلس الوطني وعضو اللجنة التحضيرية في الجهة، وهو سيشرف وسيراقب هذا الجمع العام. شكرا. نعم جنب الطريق الصفر. قلنا سيادة ابتكارية، سيادة رؤية غير محترمة للعمل السياسي. شو عند الآخر، يعني هذا الضعف يعني الحزبي، حتى المجتمع له رؤية المشتغل بالعمل السياسي. قد تجد مثلا اجتماع جمعية قد يكبر بكثير عن اجتماع حزبي، لأن هناك واحد الرؤية احتقار للعمل السياسي تشكلت عبر سنوات. نعتبر هذا واحد العامل من العوامل. تعدد مهام الحزبيين، هذا عطيتني 4 سنين هنا. تعدد مهام الحزبيين، نجد كنوجدوا مثلا عندنا يعني اعضاء المكتب هما يعني اما في جمعيه او يعني في نقابه الى غير ذلك. على اي هذه افاق العمل كنقترح عليكم بعض الامور للتفكير فيها على المستوى التنظيمي لكي يمكن ان نتجاوز هذه المرحله. على المستوى التنظيمي والاداري، واحد، تجهيز المقر وضمان سكرتاريه دائمه. جوج، يعني انشاء مجموعات وظيفيه تعلق كنقترحوا بعض المجالات ولكن هي كثيره طبعا. هذه امثله مثلا تحركات الجماهير اقترحوا يكون فيهم تواصل الاعلام، المؤسسات المنتخبه، المؤسسات المنتخبه الباديه الى غير ذلك، يعني لا خاصه المؤسسات المنتخبه. لجان الاحياء، لان العمل منظم وبين التجربه في السنوات الاخيره بانه العمل في الاحياء. انشاء فروع جديده، وهذه قايده عندنا مع المراقبه. مثلا جبل الحبيب هناك لجنه نشرفوا على يعني جعلوها فرع. لماذا؟ لأننا غندخلوا إلى مؤتمر إقليمي، لأن دابا حنا في تطوان فرع، جبل الحبيب فرع، ندخلوا الفروع على المضيق، هناك واحد المجموعة خاصها تشكل فرع. مرتي انذار بقايا او كذا، ولكن باش نعملوا واحد المؤتمر اقليمي، يعني المهام ديال الفرع كذا انه يسرع الوضيعه باش نعملوا مؤتمر اقليمي وانتخاب كاتب اقليمي، لانه سيمثل في المجلس الوطني، تمثيله في المجلس الوطني، اعضاء دائمين اعضاء المجلس الوطني وكتاب الفروع والجهات. المؤتمر الجهوي، هذه من الخلاصات اللقاءات الجهويه والناس مقبلين عليه. نحن متاخرين نوعا ما، مجموعه من الفروع الاخرى على مستوى الجهه، فرع الشاول مثلا جدد، فروع اخرى مجدده، يعني خص اللجنه التحضيريه الان باقي لها بعض الامور التنظيميه تفكها، اختصاروا وفكات هي وانتقلوا الى امر جهوي بحضور مؤتمر. على المستوى الاعلامي كنقترحوا تجديد الموقع الالكتروني. تجديد الموقع الالكتروني، ونرى ضروره انشاء صحيفه الكترونيه. تلاحظون بان المجال الاعلامي على المستوى المحلي فيه جرائد الكترونيه، وخاصه نجبدوا بالذكر الاخوان ديالنا في الجرائد الالكترونيه مثلا تطوان نيوز او غيرها وكذا، يعني من الجرائد اللي سمحت تعوض كثير من النقص في هذا المجال. البيانات الدوريه كنعتبروها طريقه التواصل مع المواطنين. كتب فرع السوشيال. قلنا كنعتبروا طريقه التواصل لابد من اصدار
بيانات دوريه منتظمه او على قضايا بالضروري خصنا ننتبهوا. على المستوى الجماهيري نقترح بانه بالضروري الان ان ندخل الى مرحله المبادره.